السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو في أتم الصحة والعافية. غنشارك معكم اليوم سندويتشات أولا فطائر غير في المقلة بلا فران. الصراحة كيجيو روعة روعة في المذاق وكذلك في الشكل ديالهم. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تكثروا ليه اللايكات باش تعمل فائدة على الجميع. ندوزو المكونات. عندي 400 غرام ديال الدقيق الأبيض ما يعادل 4 ديال الكيسان، معلقة كبيرة ديال السكر حبيبات، معلقة كبيرة ديال الخميرة فورية أو الخميرة معجونة على حسب الجو، معلقة صغيرة د الملحة على حسب الذوق. وعندي كذلك حليب دافئ للجمع. حليب تقريبا عندي هنايا 250 ملي، يعني 4 لتر ديال الحليب. على حسب الدقيق ديالكم. المهم العجينة كتكون لينة. غنحاولوا نعجنوا، يعني ندخلوا هذا الحليب. وتقدروا تعوضوا الحليب بالحليب بودره الى متوفر عندكم، يعني تعجنوه بالماء دافي وديروا الحليب بودره في العجين. صافي غادي ندلكها شويه هكا، وغادي ناخذ واحد المعلقه ديال الزبده غندوبها شويه لان دابا الجو بارد، فذوبتها شويه باش تجيني هكا سهله في العجينه. غندخلها في العجينه مزيان وغادي نديها ونجيبها حتى كنتحصل على عجين لين وناعم. الدور ديال الزبده كتخلي لينا هكا العجينه تبقى لينا رطبه حتى اليومين. واخا انا هاد الساندويتشات راه طاروا ساعتهم الصراحه ما بقاوش. دوزو نوجدوا الحشوه اللي كتجي حتى هي بنينه. عندي هنايا بصله كبيره مقطعه مربعات، فلافل حتى هما مقطعين مربعات، عندي الملح الابزار وزيت المائده. صافي وغادي نديرهم على النار تكون هكا نار مهيله، مع التحريك المستمر مره مره نحركوهم حتى ديك البصله والفلافل كيدبالوا، يتعسلوا كيطلقوا ديك الحلاوه ديالتهم. صافي وكنطفي عليهم البوطه من بعد. صافي هنا غادي نحيدهم، غنديرهم في هاد الطبسيل هذا. وغادي ندير في نفس المقله غادي نوجد الكفته. الصراحه هاد الحشوه كتجي معلكه وكتجي لذيذه، غير جربوها. غادي في نفس المقله غادي ندير القليل من الزيت، وعندي تقريبا 400 غرام ديال الكفته، يعني داكشي اللي متوفر عندكم ديروه. تقدروا ديروا الدجاج اولا الطونه، يعني اللي متوفر عندكم ديروه. غادي نتبلها بالملح والابزار وشويه ديال الكمون، شويه ديال التحميره، شويه ديال الحار والثوم بودره. وغادي نحاول نمعس مزيان هذيك الكفته. صافي وكناخذها على النار صافي وهي كطيب، وانا كنحاول نفتتها بمعلقه خشبيه. راه دغيا كتحل دغيا كتفتت وكيدخلها هي راه دغيا كطيب. وفي الاخير غادي نضيف ليها واحد معلقه ديال طماطم مصبره اللي كتبقى اختياريه، اولا كتحكوا واحد الحبه ديال المطيشه. في هذه المرحله تقدروا تضيفوا القليل من القزبر ومعدنوس، هنا راني نسيته صراحه ما درتوش. صافي من بعد ما وجدت ليا الحشوه غادي نخلط هذيك البصله والفلافل مع بعضياتهم. هنا كنحاول نعصرهم من داك الزيت اللي فيهم، ولكن نتوما صفيو الحشوه ديالتكم بالاحسن باش تفاداو هذاك الزيت. ملي تكونوا تعمروا هكا الحشوه ملي يكونوا طيبوا ما يخرج لكمش الزيت بزاف. صافي غنخلطها مع بعضياتها بهذا الشكل هذا. الا بغيتو تضيفوا الفرماج في هذه المرحله ضيفوه، الا بغيتو حتى وكان تكونوا تعمروا فممكن. انا هنا ضفت واحد شويه ديال الهريسه حاره لانني دقتها جاتني شويه ناقصه من الحرور. صافي وغادي ندوزو العجينه ديالتنا من بعد ما اختمرات مع الجو بارد. فانا دفيت الفران واحد شويه وخشيتها في الفران حتى يعني اختمرات بالزربه ما تعطلاتش. الا كان الجو بارد، اما الا كان الجو سخون فراه دغيا كتختمر. صافي غنحاول نقسمها هكا كويرات بهذا الشكل هذا. الا وصلتوا معايا لهنا اخواني اخواتي ما تنسونيش من لايك ديالكم، جزاكم الله كل خير. صافي انا درتهم تقريبا على هذا الشكل هذا، يعني ما صغار ما كبار. وغادي نجيب واحد قطعه ديال الورق ديال الطبخ. الصراحه في الاول ما عذباتني شي شويه، درتها طويله. غادي نرجع نديرها هكا على شكل مربع، وغادي نسرح العجينه ديالتي. راه تلعبوا بها كيف ما بغيتو، صراحه عجين اللي زوين زوين بزاف.
كيجي واحد العجين اللي مطاطي وكتلعبوا به كيف بغيتو كيف ما قلت. غنحاول نشكلهم هكا على شكل بيضاوي، وضروري ما ترقوا العجينه حيت راه كيتنفخوا في الطياب. صافي، وغادي نجيب الحشوه، غادي ندير القدر اللي كتفضلوا نتوما، اولا قسموا هذيك الحشوه على حساب الكويرات اللي عندكم ديال العجين. ضفت هنايا القليل من الفرماج اللي كيبقى اختياري، تقدروا ديروا ديال الساندويتشات. غادي ندهن واحد الدهنه خفيفه هكا بالماء. صافي، وغادي نرد داك العجين بالمساعده ديال هاد الورق ديال الطبخ. الدور ديالو كيعاوننا باش نردوا العجينه على بعضياتها. كنتحصلوا على ساندويتش بهذا الشكل هذا. صراحه ما كاين ما سهل منهم. صافي، وكنحيدهم بكل سهوله. غادي نعاود معاكم وحده اخرى. نستعن بالقليل من الدقيق، نشكلهم على هذا الشكل اللي بيضاوي. عجين اللي ناجح 100%. غير سجلوا الوصفه عندكم، اكيد غادي تحتاجوها للشهر الفضيل. وإلا جربتوا الوصفه ما تنساوش تكتبوها ليا في التعاليق وتشجعوا ناس اخرين باش يجربوها. غادي ندير الفرماج، ندير واحد المسحه خفيفه ديال الماء في الجناب، ونرد عليه بالورق ديال الطبخ. ساهلين في التحضير ديالهم. صافي، كنقلبهم وكنستمر بنفس الطريقه حتى كنسالي الكميه ديالتي كامله. في هذا الاثناء غادي ندير المقله ديالتي باش تسخن. انا راه النص درتو في المقله الثقيله والنص درتو في اله ديال البانيني باش نربح الوقت. نتوما اختاروا الانسب. صافي، غنبدا هنايا نخبز. صافي، انا سخنت الاله ديال البانيني وغادي نبدا نخبزهم من الجهتين. غادي نسد عليهم ونخليهم يطيبوا من الجهتين. كذلك في المقله دهنتها بالقليل من الزيت، وغادي نبدا نخبزهم كذلك من الجهتين. ومنين بغي نقلبها غادي ندهنها بالزيت، راه غير ما تشدش معايا ديك اللقطه باش كيجوني هكا محمرين. الصراحه كيجيو بنانين وكيجيو رطبين، ما تشبعوش منهم. غير جربوهم ما تردوش، وكيجيو ساهلين في التحضير ديالهم. وكنبقى نقلب فيهم بهذه الطريقه هذه. كنبقى نحمر فيهم من كاع الجوانب ديالهم بهذا الشكل هذا. وهذا هو الشكل ديالهم في الاله ديال البانيني. صافي، وكنستمر بنفس الطريقه حتى كنسالي الكميه ديالتي كامله. وكنتحصلوا على ساندويتشات منزليين بعجين اللي منزلي، حشوه في الدار، شي حاجه ديال الدار عارفين اشنو فيها. وهذا هو الشكل ديالهم عن قرب. انا صراحه راه كنبغي الحاجه اللي تكون محمره مزيان، راه حمرتهم. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وغادي نقطع معكم واحد الوحيده باش كتشوفوا ديك التعليكه وديك الحشوه كيفاش كتجي من الداخل. هذا هو الشكل ديالهم من الداخل. صراحه حشوه كتجي لذيذه بزاف. سجلوا الوصفه عندكم وما تخليوهاش عندكم، شاركوها مع الاهل والاقارب وعلى مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده على الجميع. وإلا عجبكم هذا الفيديو ولو غير شويه خليوا ليه داك اللايك، جزاكم الله خيرا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، وصلنا النهايه ديالو. كنضرب لكم موعد الوصفه جديده بحول الله. الى اللقاء.